السلام عليكم إخواني الكهربائيين، إخواني الحريفيين في الكهرباء. هذا الدرس الثاني فيما يخص الكهرباء لكي يتعلق الأمر في يتعلق الأمر بحساب كيفاش غنحسبوا لا سيكسيون ديال واحد الكابلي. مثلا بغينا واحد لا ديستانس اللي هي دي هي ايكال 200 متر، وعندنا طابلو جينيرال هو هذا، وبغينا نحسبوا لا سيكسيون ديال هاد الكابلي هادي، لا سيكسيون ديال هاد الكابل اللي هاد الكابلي بغينا نديماريو به واحد لا ماشين، مثلا ان موتور الكتريك. عندنا لا بويسونس ديال هاد الموتور الكتريك اللي هي بي ان ايكال 1.5 كيلو وات. عندنا الروندمون ديالو اللي هو 0.80%. عندنا كنعرفوا لا ريزيستيفيتي ديال الكويفر اللي هي 0.017 اوم، هي هادي. بون، كنعرفوا بان كاينه واحد الغولاسيون اللي هي اس ديال سيكسيون ديال واحد الكابلي اللي هو رون فوا ال فوا اي ديال طا اي. هاد ديال طا اي اللي هي هاد ديال طا اي اللي هي لا شوت دو طونسيون. لا شوت دو طونسيون في ليكليراج كتكون 3%، في الاندستري ولا في الديماراج ديال لي موتور كتكون 5%. حنا عندنا هنا ديماراج ديال ان موتور الكتريك، دونك ديال طا اي ايكالا هي 380 اللي عندنا ديال لا طونسيون اللي عندنا في الريزو فوا 0.5 اللي هي كتعطينا 19 فولت. هذا من جهه. غادي ناخذ هاد لا نوت هادي ديال طا اي، ديال طا اي هي 19 فولت. شنو غادي يخصنا؟ عندنا ال هي 2 دي، 2 دي اللي هي 400 متر، 400 متر. علاش 2 دي؟ هي لا ديستانس اللي كتمشي من تي جي بي تي وكتعاود كترجع لنا. دونك شنو غادي يخصنا في حاله عندنا في لابلاك سينياتيك اي اللي هي لانتونسيتي اي كنعرفوها امبير. في حاله ما الا عندنا مشكل محلول، في حاله ما عندناش راه هي اللي غادي نحسبوا. هنا فين كاينه الشلاضه. انطلاقا من علاقه شار اللي هي عندنا اس ديال لا بويسونس apparente au carré égale à Q au carré plus P de A au carré. هاد P de A غنجيبوها من الروندمون اللي هي P de N على P de A implique que P de A هي P de N على الروندمون اللي هي 1.5 على 0.8 كتعطينا 1.75 كيلو وات. هذا من جهه. هذا حساب درناه، خصكم تعقلوا ليه الطريقه كيفاش كنحسبوا. عندنا الروندمون، عندنا لا بويسونس نومينال على بويسونس اكتيف. لا بويسونس اكتيف هي لا بويسونس نومينال على الروندمون كتعطينا 1.5 على 0.8 كتعطينا 1.875 كيلو وات. حنا غنوطيوها هنا ونكتبوها باش نرجعوا ليها. دونك ها هي لا بويسونس اكتيف هي 1 كيلو وات. فوالا. باش غادي نحسبوها هنا غنقلبوا على كي دو ار. كي دو ار من غنجيبوها انطلاقا من حساب المثلثات وانطلاقا من لا غولاسيون ديال بوشرون غادي نجبدو كي دو اس و كي دو ار. دونك عندنا كوس في، نعرفو كوس في ايكالا 0.8. دونك في من هاد الكوس في هادي غادي نجبدو فيه وغادي نجبدو الطونجونت ديال في. الطونجونت ديال في هي 0.75. غادي نحتاجوهم. عندنا هنا في المثلث في اس ابارونت كي رياكتيف اللي هي كتحسب كيلو فار، هادي كيلو فولت امبير، ولا بويسونس اكتيف اللي هي الكيلو وات ولا بالوات.
هنا فين غادي نخدمو لا طونجونت ديال في. هاي عندنا طونجونت ديال في ايكال هادي على هادي، هي كي دو ار على بي دو ان، بي دو ا بلوتو، بي دو ا. هادي طونجونت ديال في هي كي دو ار على بي دو ا. طونجونت ديال في كنعرفوها بي دو ا كنعرفوها، دونك كي دو ار، كي دو ار اش كتعطينا؟ هي بي دو ا فوا طونجونت ديال في اللي هي اش حسبنا هنا؟ كي دو ار هي بي دو ا فوا طونجونت ديال في هي 1,4 كيلو فار. هاك نرجعوها دابا نحسبوها هنا. عندنا كي دو ار هي 1,4 كيلو فار، كيلو فار هي هادي. هاي دابا عندنا بي دو ا اللي هي 1,875 كيلو وات، وعندنا كي دو ار اللي هي 1,4. دونك اشنو كيبقى لنا؟ اللي هي اس ابارونت او كاري اللي هي كتساوي كي دو كاري بليس كي دو كاري، اللي كتعني ان اس ابارونت هي الراسين كاري ديال كي دو ار او كاري بليس بي دو ا او كاري، و اس ا بي كتعطينا اي دو اي في الراسين دو 3. فهموني دابا شنو كاين ياك؟ حنا غنلقاو هادي هي اس دو ا من خلال لي كالكول والحسابات اللي درت، وهذا كتعطينا 2,33 كيلو فولت امبير. ها اس ا ابارونت هاي هي هادي، هي هادي. قلنا اس ابارونت ايكالا اي في الراسين دو 3 اللي هي كتساوي 2.33 كيلو فولت امبير. هي هادي. واخا دابا غندوزو لهذا. شنو غنديرو؟ هي اي دو اي في راسين دو 3 ايكال 2,33 كيلو فولت امبير، implique ou équivalent que I égale 2,33 sur U اللي هي 380 فوا الراسين 3 ايكال. من خلال لي كالكول اللي درنا هي هادي لا غولاسيون، هي باينه. هادي غادي تعطينا 3.54 امبير، يعني اي ايكالا 3.54 امبير. فوالا هاي لقينا. هاي لقينا. دونك غادي نمشيو اس لا سيكسيون دو كابل اللي هي اس رون كنعرفوها هي 0.017 في ال عندنا ال هي 2 دي هي 400. هي ال هي هادي، هاي هي ال هي 400 هي 400 هنا متر فوا اي اللي هي 3.54 امبير نقسموها على 19 اللي هي دلتا اي اللي كنا حسبناها. ها هي اللي كنا حسبناها، كتعطينا اس لا سيكسيون تقريبا 1,5 مليمتر كاري. فينالمون لا سيكسيون هي هذه، لا سيكسيون
ديال ان كابل هي 1.5 مليمتر كاري. هذه هي الطريقة باش غنحسبوا الكابل اللي غادي لنا من هنا لهنا. هذه هي هو الكابل اللي غنديروا لهذا الموتور هذا، انطلاقا من لا بويسونس اللي عندنا ديالو، والروندمون خلاص كنعرفوه. الروندمون ديال الموتور الكتريك وهذا كنعرفوه، لا ريزيستيفيتي ديال هذا. انطلاقا من هادو تنديروا الحسابات ديال لي غولاسيون اللي عارفين وهذا، وتلقاو لا سيكسيون ديال ان كابل. نكتفيو بهذا القدر هذا اعزائي الكهربائيين اخواني. اللي خصاتو شي حاجه ولا هذا يتصل بينا، ماشي مشكل، نتعاونوا حنا خوت. ولكم الشكر وما عليكم الا غير تساعدونا بالبارطاج وتفعلوا الجرس. الله يجزيكم بخير باش يوصلكم الجديد، ديما الجديد. هذا الدرس الثاني. الدرس الثالث ان شاء الله غادي يكون في المينيتري، غادي يكون في الطابلو لي شيما الكتريك، وغادي يكون هكا نصاوب عادي يكون بسيط، وغادي يكون سور تيران، يعني نختار نشوف موبل وهذا، وغادي ندير كيفاش كتركب المينيتري. وشكرا لكم جزيل الشكر مرة ثانية، والى اللقاء في الدرس الثاني ومع المينيتري ان شاء الله.